النوبة وين ما تروح الصحونه هاي، بغداد متروسه بس صحونه، شني عازمين وادم كلها؟ يا يابا يا ابويا جيب الصحونه هاي ما شاء الله. شنو العزيمة هاي؟ ها اسم الله اسم الله. تعبان كلش تعبان. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. تعبت كلش تعبت. على راحتك على راحتك. حجي مضيع شيء؟ اي والله مضيع. خير؟ قالوا لي هنا محل مال ايش مكان مال استئصال. استئصال؟ يا ستار عندك عملية حجي؟ لا يا عملية، استئصال مال هاي الثرثره. ها اتصال دولي. اي هو هذا اتصال الثريا. اي اقول لك هاي الثريا نفس هاي مال البيت؟ لا قلوباتها تختلف، ديك ام السن هاي مال البرغي. يا سبحان الله. حجي شنو ثريا؟ ثريا مو قلوبات، الشركة اسمها ثريا. اي هو جهاز نقال. اي هو انا عندي هذا بيه استئصال. عندك والله. اتصال، لازم عندك واحد برا. اي بالخارج. برا؟ برا. وين برا الشارع؟ لا خارج يعني برا الولاية. شكو عليك اكيد يدز لك. لا ابني هو. اي والله راح وين؟ يم عمه. يعني هو عمه برا. اي شكو عليك اضربه بهالدولارات. يا دولارات يا دولارات، كل شهر اوديه الحصة مالته، ايش تعبان، كان فايله ويفتر على تعيين نفس جماعتنا ايش بالشموس تدور تعيينات. حصة هناك توديها؟ ايش اسوي؟ هاي مو خوش شغله. اي والله اقول لك بيش الحقه؟ الحقه والله مو سوى، احنا نبيع كيلوات. ايش تبيع رقي حجي؟ لا يعني النداء. ايه؟ النداء المكالمة واحدة احنا نبيعها ب 1500، بس الهلوجه الطيب مو 1500 1500. لا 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 لا، هناك بالكراده قالوا ب1000. عليش انتم مغلينها عليش؟ عمي انت تدري بيش المحل، الايجار، السرقة فليه. وين سرقه فليه؟ شو قاعد بالشارع سرقه؟ عمي غير عزلونا البلدية. وين اكو بلديه؟ شلون شغله؟ امرنا حجي. هسه اريد اتصال. اتصال. أي. يا الله. قل لي ابنك وين ساكن؟ ايش؟ نفس البيت. نفس البيت، شنو المختار داسي لك اني؟ كان تقول وين ساكن؟ وين ساكن وين يعني بيا دولة خابر لك عليه؟ يسمونها شو اسمها هيك يم المسكيك. مكسيك؟ لا لا مش هاي، ايش مستر نام. نام هيك مستر نام. ايه انت مبين نعسان حاجي، ليش ما تروح تنام؟ هو هذا قال لي علي امستردام اسمها. نيوزيلندي. نيوزيلندا. هي هاي نيوزيلندا. هو راح من هناك يطلع لهن. هو صفها يصير بالمجر. بالمجار. ايه من المجر يطلع. بالمجر. إيه بسيطة سهلة. ليش؟ بالمجر عمي الدقيقة دا يبيعوها يعني حتى ما اكون كذاب وياك، هي 1500 دا يبيعوها. ايه لك ب 1500. لا يا عمي 1500 امعطهن من قلبي ذني ال 1000 ايش ما اعط من قلبي اعطيهن. شنو جيبك مشلب بالبنكرياس راسا ما اعطني. عمي 1500 هواي هناك قالوا لي ب 1000 دينار. عمي الكارت ماله غالي، الكارت ماله غالي قوة يعني محل وايجار ما نطلع خبزتنا. وين المحل؟ شو هذا حاط بالشارع ميز وقاعد بالشارع. ايش غير الايجار اللي قدام الله يخليك. عمي ما علينا شوية ساهل وياي. عمي بالعدل 1000. اخوش بالعدل 1000 يلا. انطيني المفتاح. يا مفتاح مال الحوش. مال الحوش غير مال الرقم. اي الرقم هذا عندي المفتاح كله. هذا اول شخط. ان شاء الله حافظ انا على ان شاء الله ان شاء الله. بسيطة. حجي هاي شو 6 ارقام بعد 4 ارقام، من هسه بقيت 4 دقائق؟ شنو 4 ارقام؟ هو 6 ارقام. لا عمي 10 دولي 10 ارقام. عمي هاي المجر بالعماره 6 ارقام، شنو بكيفك انت؟ عمارة؟ اي ليش انا قصدي يا مجر؟ يا مجر بابا انا مخابر على هنغاريا، انت تقول لي على العمارة؟ لا ليش بخابر العمارة بهذا يخابرون؟ ايش خابر؟ انت مبين عليك حجي ما ادري ايش فيك انت. انا تعبان عمي كلش. هذا يخابر علي العمارة اسم. اي هذا العمارة رحم الله والديك. غير تفهمنا؟ يلا. هذا رقمك. رقم. اي رحم الله والديك. بصفاره ترى. اي هاي صفرين. اي زودني شوية. زودك شنو؟ لبلبي هو؟ ها حصل. بس حجي ترى يحسب عليك وقت شوية استعجل. صار. الو يا واد كويضم. لا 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 انا خوخ. ابو كويضم استعجل شوية. لا ايه شلون؟ لا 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 انا خوخ كويضم. ابو كويضم فضها نريد نعسل. لحظة اجى ملعون. من هو اجى؟ كويضم. لا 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 انا خوخ. يسمعك لسه يا حجي يسمعك، هو قريب هنا العمارة هي. ايه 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 راح يقوم؟ انا خوخ. حجي فضها. ايش ذبحتنا فضها؟ لحظة. لا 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 انا خوخ. ايه هذا خوش. ها حصلت؟ اي الحمد لله. بس طولت حجي، هواي طولت. هذا كويظم ايش بيه؟ شارع قلبك يمكن. كويظم من زمان ما شايفه. الحمد لله اطمنيت عليه. الحمد لله. الحمد لله والشكر. قل لي، احكي لي بالفليسات ايش كثر؟ عمي خليه على حسابي. لا ما ما دام هذا كويظم شارع قلبك. اي والله كويظم هذا. خليه على حسابي. ايش كثر؟ ما يصير. لا ما يخالف. 7000. ايش بيك؟ شو جولقت حجي؟ 7000. اي قول لك ما اعطهم من قلبي، ما اعطي 7000. شنو معطل من قلبك؟ اقول لك شوية سهل لي شاشي القضية. عمي صار لك ساعتين تخابر، بس انا خوك بيها 3 دقائق ذبحتنا وكواظم. لا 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 لا، بس هاي على 7000 مو زين انا عاملتك هيجي؟ اقول لك شاو الحكي الزايد ياخذون منه فلوس زايد؟ كل ما تحكي زايد ينحسب عليك نداء زايد فلوس هواي. انا خوك. صار 20000.